يستأنف الفريق الأول لكرة القدم بالنادي الأهلي مشواره في دور المجموعات بدوري أبطال أفريقيا بمواجهة صعبة أمام صن داونز بجنوب أفريقيا، وحقق الأهلي الفوز في الجولة الثالثة على القطن الكاميروني ب3 أهداف دون مقابل. وسيلتقي الأهلي مع صن داونز ضمن منافسات الجولة الرابعة لدور المجموعات يوم السبت القادم 11 مارس في 13 بتوقيت القاهرة، 4 بتوقيت السعودية وقطر، وستذاع المباراة عبر قناة بي إن سبورت 4 وقناة تايم سبورت الأرضية. وفاز الهلال السوداني على القطن الكاميروني بهدفين نظيفين في المباراة التي جمعت بينهم في منافسات الجولة الرابعة، مما يزيد من صعوبة مباراة الأهلي وصن داونز القادمة، حيث تصدر الهلال السوداني قمة ترتيب جدول المجموعة ب9 نقاط، وفي المركز الثاني صن داونز ب7 نقاط، والأهلي في المركز الثالث ب4 نقاط، والقطن الكاميروني في المركز الرابع بدون نقاط. وأعلن نادي صن داونز عن فتح مدرجات ملعب المباراة لجماهيره مجانا لحضور المباراة ومؤازرة الفريق. وأعلن طبيب النادي الأهلي عن جاهزية الثنائي أحمد عبد القادر وخالد عبد الفتاح من الناحية الطبية للمشاركة مع الفريق بعد شفائهم من الإصابة. كما يستعيد الفريق خدمات عمرو السولية قبل مباراة صن داونز القادمة، وتبقى مشاركته في المباريات وفقا لرؤية الجهاز الفني. ويسعى النادي الأهلي في هذه المباراة لتحقيق نتيجة إيجابية بالفوز أو التعادل ليحافظ على فرص صعوده للدور ربع النهائي بدوري أبطال أفريقيا.